السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع في سلسلة Medically Compromised Patient in Dental Clinic. نتابع اليوم إن شاء الله الحديث في الأمراض العصبية. نحكي عن الزهايمر، نحكي عن أهم ما يميز هذا المرض وأهم ما يعنينا ويهمنا كأطباء أسنان في التعامل معهم. دعونا نبدأ. في البداية أود الإشارة لوسائل التواصل الاجتماعي. يسعدني طبعا متابعتكم واستفساراتكم واقتراحاتكم، وأكد مجددا على حاجة لدعمكم باللايك والاشتراك والمشاركة. بدي أشير إلى أنه هي المحاضرة وكل محاضرات سلسلة Medically Compromised Patient in Dental Clinic موجودة في كتابي أو استقيتها من كتابي تدبير الأمراض في عيادة الفم والأسنان. كتاب كنت أصدرته في عام 2017. ممكن لو أي أحد يحب اقتناء الكتاب التواصل معي أو طلبه من خلال موقع نيل وفورات. بالنسبة لمحاضرة اليوم خلينا نقول أنه زهايمر هو يعتبر أهم أو أكثر أسباب تأخر وظائف الدماغ أو ما يدعى بالديمنشيا أو الخرف، واللي هو عبارة عن تراجع مزمن مترقي بطيء يشمل القدرات العقلية والذاكرة والتفكير والمحاكاة العقلية. أكثر من 40% من الحالات تحدث بعمر 85، حوالي 1% من الحالات تظهر بعمر 60 سنة وأكثر. طبعا هناك كثير من الأسباب اللي تكون على صلة بحدوث الخرف أو الديمنشيا، مثل فقدان الذاكرة الوعائي، مثل داء باركنسون وحكيت عنه، وأيضا هناك بعض الأمراض العامة كاضطرابات توازن الشوارد، نقص سكر الدم، وحتى أمراض الغدة الدرقية. لكن نحن اليوم حنتكلم عن الزهايمر باعتباره نموذج يصلح لمناقشة المرضى اللي بيجونا وعندهم خرف في العيادة. طبعا المرض يصيب غالبا كبار العمر، لكن لا يجب أن نستبعد حدوثه عند اليافعين. تقريبا إذا حكينا عن مرضى المصابين بالخرف في الولايات المتحدة الأمريكية في إحصائية ذكرت أنه نصفهم مصاب بالزهايمر. طبعا المرض الزهايمر يصيب السيدات أكثر من الرجال، معظم الأمراض العصبية هي كذلك. وبالنسبة لنا كأطباء أسنان تواتر رؤيتنا لمرضى الزهايمر ممكن يكون أكثر من تواتر مرضى التصلب الوعي اللي حكيته في المحاضرة السابقة، ممكن يصل لحوالي 25 حالة إلى كل 1000 مريض. بالنسبة لأسباب الزهايمر، طبعا سبب الزهايمر غير معروف، لكن اللي بيحصل هو تلف في العصبونات كولينرجية، بيحصل ترسيب لويحات الأميلويد بيتا، واللي بتسبب بدء في الاستجابة الالتهابية ومن ثم الأذية العصبية ومن ثم تلف العصبونات القشرية. أما بدنا نحكي هذا طبعا نحن عم نحكي كسبب فيزيولوجي للمرض. أما كعوامل مؤهبة، فالحقيقة العوامل الوراثية تعتبر مؤهبة بشكل كبير من خلال الطفرة تحصل في الصبغيتين الEPO E4 الواقع على الصبغي 19. وهناك طبعا عوامل أخرى كالتقدم في العمر، بعض الأمراض القلبية الوعائية، بعض المعادن التسمم بالألمنيوم، بالزئبق، بالزرنيخ، والعوامل البيئية كالتدخين وغيرها. أيضا الفيروسات رغم عدم وجود برهان يدعم دورها في إحداث المرض، لكن هو أحد الأسباب المطروحة. مثل ما قلنا عوامل الخطورة بشكل أساسي تكون من خلال وجود كلا القطعتين الصبغيتين الAPO الBCN1 والBCN2 الواقعة على الصبغي 19 أو ما يدعى بالليت AD، وأيضا الطفرة اللي بتحصل في مستوى الEBB الBCN1 و2 اللي هو يعتبر الإيرلي AD. بالنسبة للفيزيولوجيا المرضية، الحقيقة مثل ما قلنا لويحات الأميلويد بيتا اللي بتحدث التهابات عصبية هي المسؤولة عن تلف العصبونات القشرية وظهور المظاهر السريرية بنعرفها للخرف. بالنسبة للتشخيص حنميز بين مظاهر سريرية ومخبرية. بالنسبة للمظاهر السريرية، العرض الأول هو فقدان الذاكرة، والمريض بيتأثر بشكل خاص الذاكرة الحديثة عنده وليس القديمة. الذاكرة قصيرة الأمد بعد ذلك وطويلة الأمد تكون كلاهما مشتملتين في الفقدان. ممكن يحدث طبعا تأثر في القدرات اللغوية للمريض، في المزاج المريض، في سلوك المريض. حنشوف انه المريض بيصير عنده نوع من ضعف البصر، عسر التناسق، التنسيق العضلي العصبي، تتأثر طبعا الحالة النفسية والاكتئاب شائع. وممكن نشوف انه مريض او مرضى الخرف بشكل عام، مرضى الزهايمر، هم عدوانيين، بيجد المريض صعوبة باستدعاء الكلمة أثناء الكلام رغم أنه يكون مدرك للمعنى اللي بيحتاجه. بيفقد القدرة على التعرف على الأماكن، والبعض لا يشعر بأعراضه، والبعض الآخر يعي ما يحدث له
وهذا يؤدي إلى حدوث القلق لديه. في منتصف المرض بيصبح المريض غير قادر على العمل ويصبح سهل الاستثارة والاضطراب، وهنا يتطلب إشراف. بيفقد بشكل خاص على مستوى اللغة مسميات الأشياء، مثل ما قلنا بيفقد المهارات الحركية، الأكل واللبس، وحتى العمليات الحسابية البسيطة يصبح مع الوقت غير قادر على القيام فيها. بالمراحل المتقدمة من المرض يصبح من الضروري وجود ممرضة خاصة للإشراف المستمر على حالته. يحدث الموت عادة بسبب سوء التغذية والإنتان الثانوي والمرض القلبي، والمرض يمتد من 5 إلى 15 سنة. على مستوى الفحوصات المخبرية طبعا ممكن الخزعات الدماغية، الفحص النسيجي يظهر لي الصفيحات العصبية اللي بتحوي الأميلويد بيتا وتراكم الأميلويد بيتا في جدران الأوعية المخية. ممكن الRMI الحجمي، طبعا مجموعة من الفحوصات الشعاعية اللي لا مجال لذكرها في من خلال محاضرتنا اليوم، لأنه نحن عم نحاول بس نتعرف على ما يعنينا احنا كأطباء أسنان. الCT والMRI حنشوف من خلال ضمور في المخ، تضخم في البطينات، وممكن مثل ما قلنا مجموعة من الفحوص الأخرى. بالنسبة للمعالجة، طبعا تدبير مرضى الزهايمر بشكل عام صعب حقيقة علاجيا. الحالات البسيطة والمتوسطة تعالج بمثبطات الكولينستراز اللي بتزيد مستويات الأسيتيلكولين بالدماغ، ومن هي الأدوية التاكرين، الريفاستيمين، الجالانتامين والدوبنزيل. الدواء التاكرين طبعا لم يعد يستعمل حاليا بسبب تأثيراته الجانبية الكبيرة على مستوى الكبد. عادة هي الأدوية لما بنعطى معهم المرضى فيتامين إي كمعالجة دائمة. ممكن بحالات الشديدة من الزهايمر يستخدم دواء محدد اللي هو الميمانتين أو الأكزورا، وطبعا هو أيضا دواء له تأثيرات جانبية. ممكن نشوف المريض عم ياخذ بعض المركنات مضادات القلق. بالنسبة للتدبير السني لمرضى الزهايمر، طبعا تدبير مرضى الزهايمر قبل ما أفصل فيه بيتطلب معرفة مرحلة المرض، مهم معرفة الأدوية اللي عم يتناولها المريض مثل ما ذكرت نحن، سواء كحالة بسيطة متوسطة أو كحالة شديدة شو الأدوية اللي بيتناولوها، والقدرات الإدراكية للمريض. المرضى اللي عندهم مرحلة بسيطة أو متوسطة من المرض ممكن نحن نعمل له المعالجة السنية الاعتيادية، لكن مع تقدم المرض واستعمال مضادات الاكتئاب ممكن المريض يصير عنده بعض الأعراض مثل جفاف الفم، مثل نخور متزايدة، فبتصير تتطلب التعامل معها. وكنت حكيت تدبير جفاف الفم بمحاضرات سابقة من خلال حديثنا عن المرضى اللي تلقوا معالجة شعاعية عن مرضى السرطان. ممكن الرجوع لطريقة التعامل مع هاي الحالات. هلا بالنسبة للأدوية اللي بتناولها مريض الزهايمر بيهمنا نعرف التأثيرات السنية الفموية إلها الغير مرغوبة وشو بيعنينا إحنا كأطباء أسنان. أول شيء نحن لو المريض بيتناول دواء الدونيبزيل ممكن هذا المرض يسبب قرحة معدية عند المريض، فنبتعد بالتالي نحن عن وصف الأدوية لو شفنا مريض بيتناول هذا الدواء لحتى ما نثير القرحة المعدية عنده، وخصوصا مضادات الالتهاب غير الستيرويدية. طبعا هذا الدواء أيضا يزيد تركيز بعض الأدوية كالكيتوكونازول لو احنا احتجنا مضاد فطري، فبالتالي ننتبه نخفض الجرعة. وايضا الاريثرومايسين في حال كتبناه كمضاد حيوي انه نخفض الجرعة، لانه مثل ما قلنا ايضا بسبب تأثيراتها على القرح المعدية ممكن تكون مترافقة مع تناول هذا الدواء. ينسحب هذا الأمر أيضا مع الدواء الثاني اللي حكينا عنه لما قلنا أنه بيعالج الحالات البسيطة والمتوسطة من الزهايمر، اللي هو الجالانتامين أو الريفيميل أو الريمينيل. وهذا الدواء أيضا بيؤدي إلى حدوث زيادة في الإفراز الحمضي وبالتالي حدوث قرحة معدية. وأيضا ممكن يزيد تركيز الاريثرومايسين والكيتوكونازول وحتى السيبروفلوكساسين. فنحن كأطباء أسنان ما كتير بيعنينا السيبروفلوكساسين، هو أكثر ما كتير بنوصفه نحن، أو حتى ما المفروض نوصفه كأطباء أسنان، هو أكثر بيمشي مع UTI، فبننتبه لأنه هو ممكن يزيد الجرعة. بدي أقول هون أنه بالنسبة لهدول الدوايين بسبب هذا التأثير على زيادة الإفراز الحمضي مهم أنه نحن نعطي المريض بعض الأدوية على سبيل المثال الأوميبرازول لتقليل الإفراز الحمضي في حال نحن حبينا نكتب أو اضطرينا نكتب مضاد حيوي أو مسكن مضاد التهاب غير ستيرويدي. بدي أقول إنه بالنسبة للأدوية، كل الأدوية اللي بتناولها مريض الزهايمر ما في أي مشكلة من استخدام المخدر الموضعي معهم. هون بدي نشير لنقطة أنا دائما عم حاول إني بمعظم المرضى اللي عم بحكي عنهم اذكر إمتى بنستخدم مخدر وإمتى لا، لأنه معظم الحالات إحنا فينا نستخدم المخدر الحاوي على الأدرينالين. فأنا عم حاول إنه وصل للأطباء فكرة إنه يتحرروا من هذا الخوف من استخدام المقبل الوعائي مع المخدر الموضعي، لأنه الحقيقة
مهم وبيعطينا كتير من الفوائد في عملنا، وبالتالي ما في داعي نمتنع عن استخدامه فقط لمجرد الخوف. مهم أنه نحن نعرف أنه متى لا ينبغي استخدامه ومتى ينبغي استخدامه، والحقيقة معظم الحالات ممكن نحن استخدام المخدر الحاوي على الأدرينالين. بدي أحكي هون نقطة مهمة جدا، هي التواصل اللغوي والبصري مع هؤلاء المرضى. مهم نأسس علاقة جيدة مع المريض من خلال الابتسام، التربيت، وأنه نعطي فكرة للمريض أنه نحن متفاهمين، ونشرح للمريض بلغة بسيطة أي خيارات علاجية، وناخذ ابروفال كونسنت من المرافقين معه، نشرح شو الامور اللي بيتطلب منها العلاج بلغه بسيطه، او حتى بالايحاءات اللي توصل الفكره لهؤلاء المرضى. مهم كسب ثقتهم، وبطبيعه الحال بيحتاجوا بعض المساعده في العياده، في الحركه وفي الجلوس. مع هؤلاء المرضى مهم نحن ننسق برامج وقايه فمويه مع المرافقين ايضا، أقل من الفترات المعتادة مع المرضى الأصحاء. نحن بنعمل برامج وقاية دورية تقريبا كل 3 أشهر، تتضمن تطبيق فلورايد وتنظيف الأسنان ومعالجة وكشف أي نخور ومعالجتها. من المهم أيضا مع هؤلاء المرضى خصوصا في السنوات الأولى لتشخيص المرض أنه كتير نهتم خلال خاصة المرافقين بالصحة الفموية، بإجراءات صحة فموية في البيت. نحاول دائما أنه نعالج أي مشاكل موجودة، لأنه مع تقدم المرض بصير هؤلاء المرضى غير متعاونين وغير مهتمين أصلا، وممكن تظهر مشاكل كثيرة. فلو نحن مو محتاطين من البداية حنشوف أنه بهالمرحلة راح تظهر مشاكل تستدعي التدخل، ونحن مو قادرين أنه نتواصل مع المريض أو حتى نعالجه، فبيسبب معاناة لا المريض، وبيسبب أيضا حرج للطبيب بعدم قدرته على التعامل مع الحالة. لا، في حال كان لابد من التداخل ممكن نحن مع هؤلاء المرضى أنه نعمل جلسات قصيرة جدا، بحيث تكون لا تتجاوز 5 دقائق، بحيث ما نخسر تعاون المريض، وما نخسر أيضا إمكانية عمل معالجة جيدة. في بعض الأحيان بيكون متعذر بسبب مثل ما قلت أنه المريض لا يكون مهتم، فممكن الحقيقة بهالحالة أنه نحن نلجأ للتركين لإجراء معالجاتنا، وبتم معالجاتنا بهي الحالة كلها في جلسة واحدة. بدنا ننتبه مع هؤلاء المرضى أنه بيحتاج لو في عندهم أجهزة تعويضية متحركة تعديلات مستمرة، ويفضل مع تقدم المرض أنه نحن نشيل هاي الأجهزة المتحركة وما نقوم بعمل أي تعويضات بديلة متحركة، لأنه للأسف المريض بيصبح عدواني وقد يستخدمها في أذية نفسه. طبعا مع هؤلاء المرضى آخر شيء بدي أقول أنه ممكن نشوف مجموعة من الأذيات على مستوى الأسنان والنسج الفموية بسبب الإهمال، بسبب عدم الاهتمام، والأهم طبعا بسبب الأدوية ممكن نشوف بعض التقرحات والفطور. بس الشيء الأهم هو أنه ممكن نشوف مجموعة من الأذيات على مستوى النسج الرخوي، لأنه المريض مثل ما قلنا بيتعمد إيذاء نفسه من خلال الملعقة أو الشوكة، فنكون نحن متنبهين وعارفين في حال وجدنا هاي المشاكل أو هاي الاختلاطات ما يكون يسبب شك أو حيرة، ونكون عارفين وبالتالي نتعامل معها كما ينبغي. وإرشاد الأهل وذوي المريض إلى السبب وضرورة حماية المريض من أذية نفسه بها، سواء من خلال الملعقة أو الشوكة أو غيرها. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نتابع إن شاء الله في سلسلة Medically Compromised Patient in Dental Clinic في المحاضرات القادمة. ربما أتكلم في المحاضرة القادمة عن عصاب مثلث التوائم، حالة طبية مؤلمة جدا وممكن يواجه طبيب الأسنان، نحكي كيفية تدبيرها. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.